بسم الله وعلى بركة الله، تم إنجاز أسواق تبارك الرحمن بفضل الله بنجاح. أسواق تبارك الرحمن جملة مفرد، العنوان الموصل ناحية الزمار قرب جامع صويلح. المجمع مبني بناء حديث، وقدرنا من هاي الصورة التعب بيها نحول الهاي الصورة، وهاي مثل ما تشوفون هذا هو إنجازاتنا، الحمد لله والشكر. وصلنا لهاي المرحلة بعد عناء وتعب وشغل ليل مع نهار، والله العظيم للساعة 4 الصبح أنا أشتغل والحمد لله. طبعا راح نخدم أهلنا بناحية الزمار. شنو الخدمات اللي راح نقدمها؟ راح نبيع بالبطاقة الذكية، اللي عنده بطاقة ذكية ماستر كارد أو كي كارد، مدني ولا عسكري ولا تقاعد، راح يقدر يتسوق، والقصد مثل حسب الاتفاق اللي يبرم بين الطرفين البايع والمشتري. شلون راح يصير الاتفاق؟ طبعا راح يسجل بالعقد. الخدمة الثانية اللي راح نقدمها هو مسواق طوارئ. مسواق طوارئ تجي انت بسيارتك وناس فلوسك بالبيت، او يجيك خاطر انت خارج البيت ويخبرونك اهلك، نقدر نعطيك مسواق لحد 50,000 وترمي البطاقة الوطنية الموحدة يمنا لبين ما تجيب الفلوس، يوم يومين على امكانيتك، اسبوع 10 ايام يعطيك ابو الشغل وترجع تاخذ بطاقتك وتجدد بعد فترة، ما عندنا اي مشكلة. ايضا راح يكون عندنا تحويل فلوس من زاخر للفاو وبالعكس من الفاو لزاخر. طبعا راح يكون داخل المجمع ايضا منفذ لسحب الفلوس، راتبك جاي نسحبه. تنتظر حوالي من واحد يحول لك فلوس من بغداد، من اربيل، من دهوك، من سليمانية، من اي محافظة عراقية، واحد يحول لك فلوس. عندنا رقم للحوالات، نستلم حوالتك ونعطيك اياها كاش وباقل التكاليف. ايضا عندنا خدمة توصيل مجانية، الشيء تحب تطلب من خلال رقم التليفون، بس هذه راح يكون بها شروط. ايش تطلب؟ خدمة توصيل راح تكون مجانية، تتسوق فوق 10,000 دينار، خدمة توصيل مجانية لحد باب بيتك او باب محلك وين ما كنت بناحية الزمار. واذا كان مسواقك جوا 10,000 دينار راح يكون فقط خدمة توصيل 1000 دينار لكافة احياء زمار. لو تطلب ظرف اندومي 250 دينار عندنا خدمة توصيل الباب بيتك فقط، التوصيل مثل ما ذكرنا التوصيل 1000 دينار. أنا بديت بالإنشاء 2023/1/10، تم الانتهاء من العمل بشكل تماما كامل 2024/1/6، والحمد لله والشكر على كل حال. ما اكو شيء يصير بالسهل والله العظيم. اشتغلت بالحر وبالبرد على ما وصلت لها، اشتغلت بالحر واشتغلت بالبرد على ما وصلت هاي المرحلة. طبعا الكهربائيات بالكامل شغلي، ربط البوكسات بالكامل شغلي، كثير من الشغلات انا اشتغلتها. ليش؟ والله العظيم مرات تأذن فجر أنا أشتغل أقول أريد أخلص. الحمد لله والشكر وصلت لهاي المرحلة، وبعد يعود لي شغلات بسيطة وإن شاء الله يتم الافتتاح. طبعا من بداية الافتتاح، كل شخص راح من أول يوم راح نسوي افتتاحية. أي شخص يشتري بطاقة إذا حاب، إذا يبقى البطاقة يمه اللي مشتري بيها هاي شيء يعود له، وإذا حب يخلي البطاقة يدخلها قرعة. أيضا إحنا باليوم اللي راح نسوي بيه الافتتاحية بعد تحسب شهر، احنا راح نختار اسم من هذه القرعة. راح طبعا كله بيعنا يصير من خلال الكاميرات وعلى أجهزة الكاشير. هذه الأجهزة اللي راح نجيبها، طبعا راح نجيب جهاز، إذا عندك فلوس بالبطاقة راح تقدر تشتري من خلال البطاقة ويستقطع فقط المبلغ اللي أنت مشتري بيه، فقط المبلغ اللي أنت مشتري بيه. وراح يكون عندنا أيضا رصيد آسيا وكورك وزين، وراح يكون عندنا شحن تيك توك وشحن بوبجي وشحن لود.